السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا شباب؟ شو أخباركم؟ معكم أخوكم عبد الرحمن مهندس برمجيات من سوريا. طيب، بحب طمنكم إنه نحن خلصنا تقريبا 50% من هذا الكورس، من هي الدورة اللي هي فلتر. وشرحنا فيها الوجت المهمة جدا وبعض الخصائص اللي رح تساعدنا بالتقدم في مرحلة تعليمنا. وبحب كمان اقول لكم انه انا الناس اللي كملت معي مشاهدة هذا لهون لهذا الفيديو، بحب اقول لكم ان انا كثير كثير ممتن لكم. ويعني بدعي لكم وبتمنى لكم انكم تكونوا فهمتوا نسبة كبيرة من الدروس، وان شاء الله اكون افدتكم، وهذا الشيء اللي انا بحبه ان شاء الله. وتكونوا فهمتوا ولو 40% من اللي انا شارحه. اذا كنتوا واصلين ل 40% فلا تعجز، لا تضايق، ولا تاكل هم انك لسه في مرحلة ضعيفة. فهذا الشيء شيء يعني مفروغ منه انه تكون لسه مانك فهمان 100% من الدروس، لانه لسه لا في ممارسة وتنفيذ وشرح كامل لسه للدورة. فلذلك ان كنت واصل ل 40% بفهم هذه الدروس فانت بتكون تقدمت تقدم رائع. وان شاء الله يعني في ناس اكثر، وانا عم تابع بعض التعليقات، في ناس اكثر ان شاء الله او الرسائل، وهذا الشيء جدا جدا بفتخر فيه. طيب، اليوم رح نبدأ، يعني بما انه وصلنا لهي المرحلة رح نقوم بمراجعة بعض الدروس بتنفيذ سكرين بسيطة، وهي رح تكون لكم ككويز بسيط. تقوموا بإرسالها لإلي عبر الإيميل الموجود بالوصف على حساب الشخصي على الإيميل، لأقوم بإلقاء نظرة على اللي قمتوا فيه. بالإضافة إنه السكرين هي بسيطة جدا، هي مجرد تنفيذ الشيء اللي تعلمناه. فإن كان وقف معك بتنفيذها شيء فممكن تراجع الفيديوهات وتقوم بتنفيذها. طيب، كمان في نقطة كتير مهمة اللي هي بدي اياكم تبحثوا، يعني اي شيء ما رح تعرفوه بحثوا لوحدكم، وفوتوا على جوجل وقوموا بالسيرش على الشيء اللي ما رح تعرفوا تعملوه انا ما شرحته. لانه انا كمان قصدت ملاحظة صغيرة، انا ما قصدت ما اعطي بدروس عشان تقوموا بالبحث عنها. تمام. السكرين بسيطة جدا. فيها هون هاي السكرين بسيطة جدا، ما في اي شيء صعب. فيها هون ترحيب للمستخدم وجملة بسيطة عن تشيك انه الليست. وفي كمان صورة صغيرة للبروفايل. وفي هون سيرش، في تو ايكون وسيرش بسيط هون، تكست بسيط. وفي هون فلترز الجنريت والتوب واللانجوينج والويتشت اللي الشخص اللي شافهم. وفي هون اعلان بسيط عن مسلسل او فيلم، يعني بوستر بسيط. وفي تحت 4 ايكون. الموضوع جدا بسيط، ما فيه اي صعوبة. واللي بيقوم بتنفيذه بالكامل فهو بسم الله ما شاء الله عنه بيكون شيء متقدم جدا جدا جدا. وان كنت ما قدرت تقوم فيها بشكل كامل فما مشكلة، ارسل لي اياها وانا رح ساعدك ان شاء الله على الايميل. كمان في ملاحظة، انه انا رح اقوم بانشاء هلا فيديو او فيديوهين بطريقة تنفيذها بالكامل، مشان تراجعوا الامور يلي انتم قمتوا فيها وتصحيحها. تمام، هي كتصحيح لإلكم، ولكن الافضل انك توقف الفيديو وتاخذ السكرين هي وتقوم بتنفيذها انت لوحدك بدون اي مساعدة من الفيديوهات اللي انا رح نزلها. كمان بالاضافة انه تبحث عن الامور اللي ما رح تعرف تعملها وتقوم بتنفيذها، ولو اخذت معك بعض الوقت فانت عم تمشي بشكل صحيح. لا تخاف ولا تعجز انك لساتك بمستوى مبتدئ. طيب، بس من انكم تاخذوا السكرين وتقوموا بتنفيذها. الفيديوهين رح ينزلوا مع هذا الفيديو ان شاء الله اللي هو المرحلي، ولكن الافضل انك ما تشوفهم لتقوم بتجربته، ولو كانت تجربه بسيطه او ما قدرت تكملها. وانا موجود معكم على الايميل الشخصي بالاسفل، انكم ترسلوا لي السكرين اللي عملتوها، وانا رح ساعدكم وراح اعطيكم تقييمي. وان شاء الله يعني اموركم راح تكون 100% سليمة ان قمتم بمراجعة الفيديوهات السابقة بشكل صحيح. بتشكركم كثير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.